مساء الخير عليكم جميعا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا بقى بعد اجازة العيد، محتاجين نعمل كده شوية حاجات نرجع بيها لنظامنا، تكون صحية وفي نفس الوقت طعمها حلو. النهاردة عامله لكم فكرة لسناك حلو جدا ومش مكلف. لكن قبل ما نبتدي، ما تنسوش بقى اللايك للفيديو وضغطوا على زر الاشتراك في القناة ونقول بسم الله. يلا بينا. في البداية أنا هنا عندي 3 جزرات بوزن 250 جرام. هضيف عليهم كوباية من الشوفان، وهننزل عليهم كمان بكوباية من التمر، ويمكن نحتاج أكتر على حسب نوع التمر. وهضيف عليهم كوباية من الجوز هند، وهنزود عليهم معلقة صغيرة قرفة. وهنخلط المكونات دي كويس جدا في الكبة لحد ما اتأكد ان المكونات دي بقت ناعمة متجانسة معايا. لما اجي المها بايدي بتتلم معايا كويس جدا، زي ما بنعمل بالظبط اختبار البسكوت للتشيز كيك. لو حبيتي تجمعيها كده جمع معاكي، لقيتيها ما جمعتش، ممكن عندك اختيارين: يا اما هتزودي من التمر، او انك تضيفي معلقتين من العسل او دبس التمر. علشان كده قلت لكم بيعتمد على نوع التمر، كل ما كان طري ومعسل بيكون افضل، بيديني نتيجة اسرع. بعد كده جبت عندي بايركس مقاس متوسط، فردت فيه الخليط كله وبدأت اضغط عليه كويس جدا بايديا، علشان بعد ما يطلع معايا واقطعه تطلع معايا قطعة متماسكة. دخله الفرن لمدة من 15 ل20 دقيقة علشان يديني اللون ده. هسيبه لحد ما يهدى ويبرد خالص، بعد كده نقطعه بالمقاس اللي احنا حابينه. طب لو انا مش حابة ان انا اعمله في الفرن، هقولك على فكرة تانية: ان انتي في طاسة على النار هتبدأي تحمصي كوباية الشوفان لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي. هنزل عليها بكوباية جوز هند، هخليها يدوب تصفر معايا. هضيف عليهم الجزر المبشور، وهستنى عليهم لحد ما يبردوا، وبعد كده هعجنهم بالتمر او هضيف عليهم عسل او دبس تمر حسب ما انتي حابة. وهنشكلهم برضو في القالب بنفس الطريقة، وندخلهم في التلاجة وتسيبيه في التلاجة لمدة ساعة او ساعتين، وبعد كده هتقطعيه وكده بقى جاهز معاكي. شوفوا بقى النتيجة معايا هنا، القطعة طالعة معايا متساوية متماسكة. ده نتيجة ما ضغطت عليها كويس جدا واديتها تمرها كفاية. هسيبها لحد ما يبرد خالص، وبعد كده هنحتفظ بيها في علبة واحطها في التلاجة. هنستخدمها في اي وقت كوجبة سناك مع فنجان القهوة، حلوة جدا. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. كالعادة المقادير كاملة هتلاقوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. اشوفكم على خير في فيديو جديد.